اسمعك مو بدي، اذا تحبني صدق جاوب علي. أريد أرتاح تعبني غياب، نسيت الناس محتار بعذاب. أريد أرتاح محتار بعذاب، نسيت الناس محتار بعذاب. أسأل من عليك يمتى القاك، تعبني فراقك تالي وياك. اسأل من عليك يمتى القاك، اذا زعلان انسى الزعل والراح، لين محتاج اسمعك مو بدي. إذا تحبني صدق جاوب علي. من ورا صوتك صارت هسه عركة بالكنترول، فيقول اريد هاي الاغنية، فهسه الاغنية يمك بعد مسك الختام راح يكون يمك، ما راح اسالك لان صوتك هو الاجمل دائما. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا. طبعا هذا الكرسي يعني دمار شامل. تزعل مني انت هواية، تزعل مني انت لو حكيت وياك تزعل. نقضي خاف العمر سكتة هواية، تزعل مني انت هواية، تزعل مني انت لو حكيت وياك تزعل. نقضي خاف العمر سكتة، حيرتني سهرتني، حيرتني يا ظالم سهرتني، حتى نجم الصبح شفته. الزعل قل لي شي يفيده، ليش تزعل؟ حزني صاير يوم عيده وانت تغضب. الزعل قل لي شي يفيده، ليش تزعل؟ حزني صاير يوم عيده وانت تقبل. حيرتني سهرتني، حيرتني يا ظالم سهرتني، حتى نجم الصبح شفته. الله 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 عليك. اكيد نورتنا الفنان هيثم طاهر، واتمنى لك الموفقيه اكيد بمسيرتك، وشكرا جزيلا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا مشاهدينا، اكيد غدا ان شاء الله حلقة جديدة من برنامج Morning Live بمواضيع ومحاور مهمة اكيد. انتظرونا غدا على الساعة 12 كل يوم من برنامج Morning Live، محاور مهمة اكيد رح نتحدث فيها، واللي ما شاف الحلقة يدخل على www.alsomariya.tv. الى اللقاء.